chute verticale السقوط الرأسي. دونك إلا خدينا دابا جسم في سقوط رأسي، دونك قلنا ديجا في الفقرة اللي سبقات سقوط حر، دونك ملي كيكون خاضع للوزن ديالو فقط. دابا إلا ما كانتش القوى الأخرى مهملة أمام القوة P، دونك في هذه الحالة ميمكنلناش نقولوا على لا شوت، ميمكنناش نقولوا عليها بأنها ليبغ. دونك في هذه الحالة كنقولوا سقوط رأسي تحت تأثير 3 قوى. دونك كاين P اللي هو الوزن، كاينه واحد لا فورس اللي هي فورس دارشيميد، القوة المطبقة من طرف مائع، أولا كنقولوا بوسي دارشيميد اف ا، وكاينه اون اوتر فورس اللي هي الاحتكاك مع هاد المائع، دونك هي كنسميوها فورس دو فروتمون فلويد، قوة الاحتكاك المائع، كنرمزوا ليها اف صغيرة، بحيث هاد اف هادي كتساوي المنظم ديالها égal k une constante fois la vitesse à la puissance n. k fois v à la puissance n. Donc في مقرر البكالوريا n égale à 1 ou bien n égale à 2 selon les données de l'exercice. Donc على حساب l'exercice هو يقول لك واش n égale 1 ou bien n égale 1 على حساب la vitesse واش كبيرة ولا صغيرة. Voilà. دونك قبل ما ندوزو التطبيق ديال القانون الثاني لنيوتن على هذا الجسم، دونك غادي نديرو ان بتي رابيل ديال دافعة أرخميدس. دافعة أرخميدس اللي غنحتاجوها بيان سور. ولا كما شفنا في الجدع المشترك، الا خدينا واحد الإناء وحطينا به دونك به مائع، إناء فيه مائع يقدر يكون سائل أو غاز، فلويد، دونك سواء غاز ولا ليكيد كيتسمى ان فلويد. دونك هذا المائع هذا جينا وغمرنا واحد الجسم، مثلا حطينا إناء ولا خشبة ولا ما تيهمناش، دونك ان سوليد دو ماس ام. دونك هذا الجسم هذا يقدر يتغمر كامل في وسط المائع، يقدر يتغمر غير واحد الجزء منه. دونك في حالة تغمر جزء منه، الا فهمنا هذه غنفهموا الاخرى بيان سور. دونك حطينا جسم تغمرات هاد لابارتي من وسط المائع، دونك هاد لابارتي عندها ان فوليوم، هذا حجم من الحجم ديال الجسم، هذا كيتسمى الحجم المغمور، الحجم اللي تغمر وسط المائع. بيان سور هاد المائع ما غاديش يبقى في هاد النيفو، فوالا اش غادي يطرى ليه، دونك لو فوليوم غادي يديبلاصا من بلاصتو. دونك هاد المائع، دونك الا غطستي شي حاجه في ماء مثلا، في الماء ولا، غادي يبان لك بان داك الماء دونك كيديبلاصا من البلاصه، من المستوى اللي كان فيه. دونك هاد لابارتي، هاد الحجم هذا اللي ديبلاصا كيتسمى لو فوليوم ديبلاسي، الحجم المزاح، لو فوليوم ديبلاسي كيساوي هاد الحجم المغمور. دونك قد هاد الحجم هذا اللي تغمر نيت قدو هذا اللي كيديبلاصا، كنرمزو ليه في حجم المزاح. فوالا. دونك كنمشيو للسونتر ديال هذا الحجم اللي تغمر، ماشي الجي ديال الجسم انما السي، السونتر ديال هذا الحجم هذا اللي تغمر. دونك وكنحطو واحد لا فورس كتسمى بوسي، قلنا دارشيميد، هي لا فورس اللي كي اكزيرسي الفلويد على الجسم، اف ا، كنرمزو ليها اف ا. فوالا. دونك ديما هي نحو الاعلى، جسم محطوط، دونك اف ا نحو الاعلى، والشده ديالها اف ا ايغال رو. رو هي لا ماس فوليوميك، هي لا ماس سور لو فوليوم، دونك لو فوليوم ديال الجسم ماشي لو فوليوم ديبلاسي، هذا ابار. كنهضروا على لو فوليوم ديال الجسم. الا بغينا رو ديال الجسم، لا ماس ديالو على الفوليوم ديالو. الا بغينا رو ديال الفلويد، هذا الفلويد عنده رو حتى هو، دونك لا ماس ديال الفلويد على رو ديال على في ديال الفلويد. دونك هنا كنهضروا على رو فلويد، فلويد كنهضروا على رو فلويد، رو ديال هذا المائع هذا، سيتادير لا ماس ديال المائع على الحجم ديال المائع فوا جي فوا لو فوليوم ديبلاسي فوا جي. هذه
شدة دافعة أرخميدس بالنيوتن بيان سور. رو فلويد حجم الكتلة الحجمية للمائع فوا الحجم المزاح اللي كيساوي الحجم المغمور فوا جي شدة مجال الثقالة اللي كنعرفوها اللي هي تقارب 9.8 نيوتن بار كيلوغرام ولا متر بار سكوند كاري. دونك هذا فيما يخص دافعة أرخميدس. دونك اف عندنا هي كاف في أس ان وعندنا بي كنعرفوها ديجا هي ام فوا جي. جي اللي هي فيتيس دو غرافيتي. الوغ سولون لا لوا دو نيوتن حسب القانون الثاني لنيوتن مجموع القوى المطبقة على هذا الجسم يساوي الكتلة في الاكسلراسيون كتلة ام فوا التسارع ا. دونك حسب القانون الثاني selon la loi 2 la somme des forces égale ma. La somme des forces extérieures appliquées sur S égale ma implique que P plus FA plus force de frottement fluide égale ma. Voilà. Donc غادي نديرو لا بروجيكسيون ديال هاد العلاقه غادي نسقطوا هاد العلاقه على محور او زد. دونك عندنا كما كتشوفوا هنا بي نفس المنحى مع او زد و اف ا مع بتيت اف كونتر لو سونس. واخا خدينا او زد الفوق غادي يبقى نفس الشيء غتولي بي كونتر لو سونس و اف مع اف ا في نفس المنحى مع او زد. دونك نفس القضيه كو سوا او زد لتحت ولا الفوق لا ميم شوز. دونك غادي تعطينا بي نسقطوا بي اللي هي في نفس المنحى دونك هي ام جي plus FA contre le sens, donc moins ρ ديال الفلويد fois le volume déplacé fois G plus F اللي هي moins حتى هي moins F contre le sens, donc moins K fois la vitesse, c'est-à-dire la vitesse هذا le volume déplacé وهذه la vitesse à la puissance n. العلاقة le tout égale bien sûr MAZ اللي هي A. الحركة تتم فقط على المحور او زد وبالتالي ا زد ايكال ا. هنا ا اكس و ا ايكغيك ايكال 0 0. الحركه لا تتم على المحورين او اكس و او ايكغيك. غادي نقسمو كلشي على ام وتبقى لي هنا ام ا سور ام ايكال ا ونقسم هنا على ام تعطيني جي موان رو فلويد فوا لو فوليوم ديبلاسي فوا جي سور ام موان كا سور ام fois v à la puissance n. Alors, كنعرفو déjà بأن l'accélération égale la dérivée de la vitesse par rapport au temps. Voilà. Donc, نقدروا نعوضوا l'accélération بلا dérivée de la vitesse. تعطينا هنا g moins ρ fluide fois le volume déplacé fois g sur m et on va factoriser par g. تعطينا هنا 1 moins ρ fluide fois le volume déplacé sur m moins k sur m fois v à la puissance n égale à a. اللي هي قلنا a هي la dérivée de la vitesse par rapport au temps. On pose g facteur غادي نسميوها a و k sur m غنسميوها b. voilà وتولي العلاقة أو المعادلة كالتالي A moins B fois V à la puissance N égale la dérivée de la vitesse par rapport au temps. Donc هذه كتسمى المعادلة الزمنية للحركة. L'équation différentielle du mouvement.